أهلا بكم في قناة سما. وعنوان هذا الفيديو هو مقدمة للبداية في عالم برمجة الألعاب، والحديث عن أساسيات ومتطلبات البداية. مجال برمجة الألعاب هو مجال واسع جدا، مثل برمجة لعبة 2D أو 3D، أونلاين أو أوفلاين جيم، أو متعددة اللاعبين ملتي بلاير جيم، وتحتاج لعدة كورسات لإتقانها جميعا. ولكن في هذه السلسلة اخترنا الكورس الأهم والمطلوب حاليا، وسنبدأ بكورس طريقة إنشاء لعبة أونلاين ملتي بلاير جيم بواسطة يونيتي، واستخدام سيرفرات فوتون لمزامنة اللعبة أونلاين، ليتمكن اللاعبين من ممارسة اللعبة مع لاعبين حقيقيين ضمن اللعبة، مثل ببجي، فورتنايت، فيفا، وبقية ألعاب الأونلاين. سنكون في خدمتكم دائما، وسيتم الرد على جميع التساؤلات وشرحها تباعا. وعندما ينتهي الكورس ستكون قادر على إنشاء اللعبة الخاصة بك بكل سهولة. كل الأجزاء ستكون باللغة العربية ومترجمة للغة الإنجليزية. على جميع المتابعين معرفة التالي: برمجة لعبة أونلاين يختلف عن برمجة لعبة عادية. هو صعب صحيح، ولكن ليس مستحيل. كل ما نحتاجه منك هو التركيز وفهم كل جزء بجميع تفاصيله، ومعا ستكون قادر على ذلك قريبا. كل الأجزاء ستكون قصيرة ومبسطة لسهولة فهمها وفهم كل الخطوات تباعا. البداية والمتطلبات. في هذا الجزء سوف نتحدث عن البداية، وما هي الأشياء التي تحتاجها لتبدأ بإنشاء لعبتك الخاصة. بداية، إذا قررت دخول عالم برمجة الألعاب، وخصوصا إذا أردت برمجة لعبة أونلاين متعددة اللاعبين، فأنت بحاجة لأشياء أساسية، ومن دونها لن تستطيع إكمال مشروعك الخاص بك في عالم برمجة الألعاب. أولا، أن يكون لديك معرفة باللغة الإنجليزية، كتابة وقراءة، لتتمكن من كتابة الأكواد البرمجية وقراءتها وفهمها بشكل صحيح. ثانيا، أن تكون لديك معرفة كافية بأساسيات البرمجة، على الأقل لتتمكن من فهم الكودات وإضافة أو حذف أي كود حسب متطلبات المشروع الخاص بك. ثالثا، بالطبع محرك الألعاب يونيتي، برنامج كتابة الأكواد فيجوال ستوديو، ومحاكي مثبت على جهاز الكمبيوتر لتستطيع عمل اختبار للعبة بعد كل خطوة أنجزتها. أخيرا، البرامج الملحقة لإنشاء الصور ومقاطع الصوت الخاصة بمشروعك، مثل برامج المونتاج وتعديل الصور. بعد توفر جميع هذه المتطلبات، فأنت الآن جاهز للبداية والانطلاق في عالم برمجة الألعاب ومتابعة هذه السلسلة حتى النهاية. انتهى هذا الجزء القصير الذي يخص المتطلبات لبداية المشروع. لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لمتابعة الأجزاء القادمة. شكرا للمتابعة، نراكم بخير جميعا في الجزء القادم.